نا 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 محسن نا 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 ايه ما جبتش القصة bro. شنو نقعد نطلع لك في الغنيات انا؟ معناها تبدا مبانك تحوس على روحك وانا نطلع لك في الغنيات. bro، هذيكم غنيات نطلع فيهم باش نهبطهم في اليوتيوب نتاعي وباش يقولوا لي انا العباد يعطيك الصحة، مش باش يقولوا لك انت. راه تحب هكاك يجي تنطفيهم وتنقد لك غنيات، sinon تحب تسبقني، معناها تيجي تمشي تجري تسمع غنية في الانستغرام وتمشي تجري، تحب تعمل غنية تشبهلها ولا باش juste تطيح لي انا من l'effet متاع غنيتي ومتاع ال mélodie الجديد اللي انت ما تخممش فيه. مازال برشا موزيكا، برشا باش نعيفك في روحك. ومراك بعد ما تسمع وسع كامل باش تعرف اللي انت عمرك ما كنت تعمل موزيكا كيف. والله ان شاء الله يهبط قريب طلع نحكيو. السلام عليكم حسينين، ورا نحبكم برشا وميرسي على ال support متاعكم تاع ديما ديما ديما، وربي يخليكم ليا وراني ديما موجود باش نعملكم موزيكا مش normal، يهز ويسرق ويطلع يهبط يكمص يخرجك من ال tendance اللي هو. رانا محاسينين باش نقعدوا ديما عنا احسن موزيكا، ورانا ديما موجودين.